إعلامي مشهور وسياسي طامح، دعم النظام السوري لسنوات، وطردته قناة الMBC بسبب مواقفه الشاذة. أراد منصباً مرموقاً فوصل لوزارة الإعلام. درس السياسة وظهر للعالم كمقدم بسيط. أطلق برامج رنانة وشغل العالم العربي بالملايين. جورج قرداحي والبحث عن الملايين الضائعة. بعد شد وجذب، أعلن نجيب ميقاتي المكلف بتشكيل الحكومة اللبنانية الجديدة عن تشكيلته الوزارية أخيراً، بعدما انتظرها اللبنانيون لفترة طويلة عقب انفجار مرفأ بيروت والفواجع التي لاحقت لبنان. من بين قائمة ميقاتي الطويلة ورد اسم الإعلامي الشهير جورج قرداحي، وذلك كوزير للإعلام. وبينما كان بعض اللبنانيين يتبادلون التهاني على تعيينه، كان قسم آخر يسترجع مواقف القرداحي الغريبة خلال السنوات الماضية، ومعهم السوريين الذين قرر قرداحي الوقوف بوجههم ليقدم دعمه للنظام السوري بقيادة بشار الأسد. حتى وصف البعض أن تعيينه وزيرا للإعلام ما هي إلا مكافأة بسيطة لدعمه للنظام السوري، وقد تكون جاءت بواسطات من الأسد عبر أذرعه الكثيرة في الأراضي اللبنانية. فمن هو الإعلامي المرموق وداعم الأسد في لبنان؟ ولد جورج فؤاد قرداحي في قضاء كسروان اللبناني، وذلك في الأول من مايو عام 1950، ليقضي طفولته في ذات المنطقة ويكمل دراسته فيها وصولاً للثانوية، حيث دخل بعدها كلية السيدة اللويزة في الجامعة اللبنانية ليدرس العلوم السياسية والقانون. ورغم دراسته السياسية واعتقاد البعض بأنه سيكون سياسياً بارزاً فيما بعد، إلا أن القرداحي في آخر سنوات دراسته اتجه لمزاولة الإعلام، حيث عمل في صحيفة لسان الحال اللبنانية. ورغم حصوله على إجازة بدراسته من الجامعة، إلا أنه استمر في العمل الإعلامي بعد التخرج، حيث انتقل إلى العاصمة الفرنسية باريس ليعمل مع إذاعة مونتي كارلو الدولية، وهنالك درس الإعلام من البداية، حيث التحق بعدد من الدورات التطبيقية ليحصل في النهاية على دبلوم في الإعلام المكتوب والمسموع، وذلك من معهد لوفر الشهير في فرنسا. كما أتقن التحدث ب3 لغات غير العربية، وهم الفرنسية والإيطالية والإنجليزية. 12 عاماً من العمل كمعد ومقدم برامج بالإذاعة رشحته ليكون سكرتير تحرير أول فيها، ثم وضع كرئيس تحرير للإذاعة، الأمر الذي أدى لشهرته أكثر في عالم الإعلام. وبقي رئيساً للتحرير لعامين حتى طلبته إذاعة MBC FM للعمل معها في لندن عام 94. خلال تلك الفترة كان القرداحي قد تزوج إيدا القرداحي وأنجب منها 3 أبناء، تنقل معهم في العديد من الدول الأوروبية والعربية. ورغم شهرته في الأوساط الإعلامية، إلا أن القرداحي لم يحصل على شهرته الشعبية حتى العام 2002، حيث انتقل للعمل أمام الكاميرات، وتحديداً في قناة MBC، ليطلق برنامجه الشهير من سيربح المليون، والذي حقق شعبية واسعة، حيث اتسم بكونه برنامجاً للمسابقات وللثقافة العامة أيضاً، واستمر عرضه ل3 سنوات متتالية، ما جعله البرنامج رقم 1 بالعالم العربي. انتقل بعدها القرداحي لقناة LBC اللبنانية ليقدم برنامج افتح قلبك، إلا أنه عاد سريعاً بعدها للقناة التي منحته الشهرة، وأعاد إحياء برنامجه الشهير مرة أخرى مع مضاعفة الجائزة، حيث أطلق عليه اسم من سيربح المليونين. وبعد عرض موسم واحد أطلق برنامج التحدي، وبحكم تميزه وشهرته الواسعة حصل القرداحي في تلك الفترة على العديد من الجوائز، منها جائزة الميركس دور كأفضل إعلامي عربي عام 2007، كما اختارته الأمم المتحدة كسفير للنوايا الحسنة للبيئة، وبات يظهر في العديد من الإعلانات التجارية على ذات القناة، ثم ظهر في إعلان عطر باسمه. كما أطلق برنامجا جديد عام 2007 حمل اسم القوة العاشرة، وعرض أيضا عبر MBC، إلا أن وصول الربيع العربي لسوريا غير خط مسيرة القرداحي كثيرا. فمع انطلاق الثورة السورية خرج جورج بتصريح لافت قال فيه أن وسائل إعلامية تتآمر على سوريا، وفي ذات الفترة
كانت الMBC والقنوات التابعة لها تغطي الأحداث العاصفة في سوريا بالتفصيل، ما أدى لحالة من الغضب داخل أروقة القناة، والذي نصحه رئيس مجلسها بالعدول عن رأيه والوقوف بصف الشعب السوري كونه من المشاهير. إلا أن القرداحي أصر على تأييده للنظام السوري، ما أجبر القناة على إيقاف برنامجه وطرده من القناة، وذلك احتراما للشعب السوري وفق ما قال بعض العاملين في القناة. قرار توقيفه وصفه القرداحي بالقرار السياسي، وكرد فعل انتقامي اتجه للعمل مع قناة الميادين المدعومة إيرانيا والتي يديرها الإعلامي غسان بن جدو، ليتحول من كونه إعلاميا مشهور إلى إعلامي محسوب على جهات سياسية. واستمر بتصريحاته الداعمة للنظام السوري على مدار السنوات، حتى أنه وصف بشار الأسد برجل العام 2018 بقوله إنه الرجل الذي تصدى للمؤامرة الكونية ضد سوريا، كما أكد مرارا بأنه يدعم بشار الأسد شخصيا وليس النظام السوري أو سوريا، ما أدى للمزيد من الجدل حوله وحول علاقته مع النظام السوري. واليوم يصل القرداحي إلى منصب وزير الإعلام في حكومة ميقاتي، مع جدل كبير حول اختياره شخصيا، أولا لتأييده النظام السوري، وثانيا دعمه لحزب الله اللبناني الذي أبدى تمسكه بوجوده في الأراضي اللبنانية عدة مرات، واختار قائده حسن نصر الله رجلا للقيادة على حد وصفه. وبعيدا عن مواقفه السياسية المثيرة للجدل، يعد القرداحي من الشخصيات الإعلامية التلفزيونية الحاضرة في المشهد السياسي اللبناني دائما، ويعرف بثقافته وقراءته الواسعة، بالإضافة للخبرة الكبيرة لديه في مجال الإعلام عربيا وعالميا. وقد تكون تلك النقطة لاعبا لا يمكن إنكاره في صعوده لوزارة الإعلام، خصوصا أن البعض يصفه اليوم بالرجل المناسب في المكان المناسب بعد سنوات من الفوضى التي عاشتها الوزارات عموما ووزارة الإعلام خصوصا في ظل الحكومات السابقة. فهل صعد القرداحي بتزكية من الأسد ونصر الله، أم بسبب خبرته وشهرته الواسعة على مدار سنوات؟